ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ ازيكم؟ وحشتوني كتير. ازيكم عاملين ايه؟ وكل سنه وانتم طيبين. ودي ايام اللي جايه علينا المفترجه دي كمان، الحمد لله رجب داخل اهو علينا، وكل سنه وانتم طيبين وربنا يجعلها سنه سعيده عليكم يا رب. النهارده عامله لكم بقى اكله كده جديده، قلت انوع من شكل البطاطس، اعمل حاجه كده يعني اشقلب شكلها شويه اهو زي ما انتم شايفين كده. بصوا المنظر بقى الجميل ده. ايه رأيكم في المنظر التحفة ده؟ بصوا الجمال، حاجة كده من الآخر، منظر جميل وروعة، تحفة وتغيير أكل. بصوا ده أنا عاملاها بالفراخ، بطاطس مهروسة بالفراخ. هنا نحط الأول الصوص الباربيكيو دوت. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا المنظر التحفة ده. بصوا بقى الجمال كده، بصوا التحفه، منظر تحفه تحفه وطعم تحفه وريحه جميله، مش قادره اقول لكم، تغيير في الاكل خالص. بصوا انا عاملاها بالفراخ وبالجبنه هنا فوق الوش، بس عشان الجبنه سايحه قوي. بسم الله الرحمن الرحيم كده اهي. بصوا الجمال، بصوا الشكل التحفه ده، تحفه. طبعا زي كالعاده لازم ادوق، طبعا انا اول واحده واقول لهم ايه رايي في الاكل. بصوا بسم الله الرحمن الرحيم. تحفه بجد، طعمها جميل، جميل جدا جدا جدا. هنا بقى بالصوص ده برضو، الصوص الابيض ده تحفه برضو، بالعيش بقى ونديها يعني. عايزه اقول لكم اكله في منتهى الجمال والله. بصوا بقى، بصوا الجمال ده. نعمل كده بقى كده بالعيش كده بقى، ونديها كده في الصوص، حاجه يعني كده من الاخر. بصوا التحفه، طعمها تحفه. سيبنا بقى من الشبك والبتاع. اكله جميله هتعجبكم، بس عايزاكم تكتبوا لي في الكومنتات، وشكرا على كل اللي بيشكروني في الكومنتات وعلى كل الكلام الجميل اللي بشوفه، والله بتمنى لكم كل خير. وبشكركم كتير على الكلام الجميل ده قوي. هنا بقى تعالوا بقى نشوف هنعمل الاكله دي الحلوه دي ازاي. بس عشان انا نسيت اقول لكم في اخر الفيديو، انا حطيتها في الفرن، خدت نص ساعه من تحت ومن فوق، بس الشوايه والفرن مولعه من تحت، بس نص ساعه تاخد لون بس. يلا بينا بقى نشوف هنعمل الاكل الجميل ده ازاي. وما تنسونيش في اللايك. اللايك ما تنسونيش دي بقى. يلا بينا. وادي المقادير معانا اهو زي ما انتم شايفين، دوت كيلو ونص بطاطس هرساها، طبعا سلقاها حلو وهرساها قوي، مهروسه زي ما انتم شايفين كده اهو. هنا بقى معانا ده نص كيلو بانيه وقطعته كده اهو، طبعا مغسول ونضيف وزي الفل اهو. هنا معانا التوابل اهي، بيكنج باودر، معلقه بيكنج باودر، معلقه ملح، فلفل اسمر، كمون، بابريكا، 3 فصوص توم كده مهروسين. تمام كده. طبعا معلقه من كل حاجه في التوابل، بس انا اللي مقلله الفلفل الاسود عشان ولادي يعني. هنا ده معلقه بقسماط كبيره محترمه، بقسماط ناعم. وهنا معلقتين دقيق كده مليانين اهو. وهنا البيضتين البطاطس على قد كيلو ونص اهو، 2 بيضه. وهنا الفلفل الالوان والبصل دوت، طبعا دوت بتاع الفراخ وهو بتاع الشاورما العاديه خالص اللي هنعملها زي ما انتوا عارفينها طبعا، اللي انا بعملها على طول من قدامكم. هنا البطاطس اهيت الاول بقى، هنبتدي نقول بسم الله. ده كيلو ونص بطاطس زي ما بقول لكم. هنا هنحط عليه كل الشقلباظات دي. كله على بعضه. ادي اهي البطاطس بعد ما قلبتها حلو زي ما انتم شايفين كده اهو، اهو ما شاء الله مهروسه، بس قلبتها حلو قوي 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 يعني بالتوابل وكله اهو. خلاص كده هنشوف بقى هنعمل ايه تاني.
ادي اهو حطيت حبه الزيت، وادي حبه البصل. دي بصلايه طبعا عاملاها اجنحه. طبعا هي مش صعب الموضوع بتاع الشاورما، يعني انا عاملاه كذا مره قبل كده. هنسيب طبعا ده يتشوح شويه الاول، وبعد كده احط الفلفل الالوان. اهو خلاص كده، شكرا. الفراخ كده خلاص زي ما انتم شايفين كده اهي استوت. بصوا بسم الله الرحمن الرحيم، بصوا استوت ازاي اهي. تمام كده. هنا البطاطس هي زي ما قلت لكم هرستها طبعا وتبلتها بالتوابل بتاعتها كلها، وجايبه حبه ميه كده في سلطانيه كده اهو عشان ابل ايدي كده اهو، ابل ايدي. تمام كده. وهعمل ايه، هكورها تاني اهو. ركزوا بقى معايا في الموضوع ده عشان انا ما بحبش المواضيع دي، بس اهو بقى عشان ياكلوا شكل جديد مش اكتر ولا اقل اهو. طبعا بطاطس بالفراخ غيرتي معالمها خالص، وشكلها تحفه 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 كده اهي. تمام كده. عايزه تكبريه عن كده ماشي. هنحط بقى هنا، انا عامله صينيه فيها زيت، دهنها حبه زيت ماشي. وهنا بقى في فنجان كده هبله ميه اهو، بليت قعره ميه. وهنعمل كده بالراحه كده اهو، متقلقيش يعني هو زي الاسمنت هنحفرها كده شويه اهي. نوشه نوشه، انزل انزل تحت. تمام كده. هنحفرها كده بس كده، حلو قوي كده. هنحط بقى فيها الفراخ كده بسم الله الرحمن الرحيم، بالراحه كده ولا اي انشغالات. وشكرا على كده. ايه رايكم في المنظر التحفه ده بس كده، هو ده كل الموضوع ماشي. تمام كده. هنعمل بقى كام واحده كده قدامكم اهيت برضو. ادي اهوت كده زي ما انتم شايفين. بصوا المنظر الجميل ده. بس ما خلصتش على كده يعني، لسه في مرحله تانية اهي. ايه رايكم في المنظر الجميل ده؟ مش غيرنا منظر الاكل شويه؟ بس هنعمل بقى المرحله الثالثه. يلا هنا بقى هنعمل الصوص بتاع البطاطس، عشان مش هنسيبها كده شكلها مش يعني مش حلو قوي كده يعني، لازم نزينها برضو يعني، نديها طعم بقى للبطاطس. تمام كده. فهنا الصوص اهوت، كوبايتين زبادي اهو، كوبايتين زبادي بلدي عادي خالص جميله كده بصوا وهنا ده مايونيز انا عاملاه في البيت، معلقتين مايونيز هنحط كده. هنا اهو بصوا التقل بقى دوت كده، انا عايزاه بالتقل دوت كده بالظبط. يا رب يكون واضح اهو، واضح كده. تبقى تقيله كده حلوه عشان تبقى ماسكه في البطاطس وماسكه هتديها طعم تحفه تحفه تحفه. هنا بقى هنحط الصوص كده زي ما انتم شايفين كده بسم الله الرحمن الرحيم اهو. ما تقلقيش والله هيديها طعم في منتهى الجمال. بقى كده حبه الجبنه المبشوره فوق الوش. انا حاطه جبنه رومي عشان تديها طعم، بس تديها حدق كده وتديها طعم حلو. وزي ما انتم شايفين كده بالمنظر الجميل التحفه ده. يلا بينا بقى على الفرن. الجميل ده بصوا المنظر التحفه ده، رائع وريحته تحفه وطعمه احلى بقى كمان. بس هي كانت عايزه تبرد شويه قبل ما اطلعها، لازم تسيبها تبرد خالص وبعد كده تطلعها من الصينيه في الطبق. بصوا الجمال اهي. عايزه بس اوريكم بالحته الفراخ اهي بصوا المنظر التحفه ده. بس هي كانت عايزه تبرد شويه. يا رب الفيديو يكون عجبكم، وما تنسونيش بقى باللايك، لايك وشير اللايك والشير والسبسكرايب ما تنسونيش. وفعلوا الجرس بقى علشان يوصلكم ان شاء الله كل جديد. واقول لكم ايه، باي باي